ما يقع اليوم أيضا من وضع الزهور على القبور، والله لا ينتفع بها الميت، ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يفعل مثل ذلك، وإنما كان صلوات ربي وسلامه عليه يدعو للميت ويسأل الله تعالى له المغفرة والرحمة. أما أن تشترى الزهور بأغالي الأثمان ثم يؤتى وتوضع على هذا القبر، إني رأيت دخلت مرة مقبرة في إحدى البلاد الأوروبية، مقبرة مسلمين، دخلتها لأزورها، وإذا بعض القبور عليها زهور غالية الثمن، وبعض القبور قبور أطفال عليها ألعاب، طيارة صغيرة وسيارة صغيرة وكرة صغيرة ونحو ذلك. أنا أعلم أن قلب الأب يتقطع على ولده الصغير، أنا أدرك ذلك والله، وأدرك أن الأم التي ربما أرسلت بهذا يتقطع قلبها شوقا إلى ولدها، وأعجبتها اللعبة وتمنت لو أن ولدها حيلة تعطيها إياه فوضعتها على قبره. أنا أدرك أن العاطفة تدعو لهذا، وأسأل الله أن يخلف عليهم خيرا وأن يجعل ولدهم شافعا لهم، لكن أيضا هذا لم يكن من فعل النبي عليه الصلاة والسلام ولا من فعل أصحابه، بل الأصل الصبر عند موت الميت والبعد عن أي شيء مبتدع. ولذلك أنفع شيء للميت هو الدعاء له، الصدقة عنه، الاستغفار له، لا أن يوضع الزهور وما شابه ذلك على قبره.